عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا معايا الفيديو اليوم، فيديو جديد ونهار جديد. نبداو كما دائما بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم بديت معكم بالطبيله كدا الغدا، جمعتوني مع البنات، مع صحاباتي وخوتي. هنايا عملنا الطاكوس. ان شاء الله اي حاجة غنشاركها. البنات هنا جبتونا باش نعدلو العشاء، ياك؟ باش نلقي واحد الطريقة بمكرونيس على يد الصديقة ديالي. شنو غتعدل؟ واحد بصله كبيره. نزيد شوية د الربيع، نزيد الإقامه. بلاتي، ديك الساعة حتى نوصلوا الاقامه. دابا تحك البصله، كتعدل المطيشه، كتعدل ولا الصوليس؟ وسيليس. بالنسبة شو عدلت الزيت بلديه والمعدنوس. يلا هنا دي هضر. شوية البزار. هنايا في الطنجه الماء باش نسلقو سباكيتي. تحميره. كيجيو هكذا العشا خفافي. شوية الكيمون. عدلت النص داك النوع، النص عدلته هنا في الماء والنص هنايا في المقيله. حتى كتمشى البصله حتى نزيدو معكم الشيف ناديه ما شاء الله. دابا انا كليت وكليت الصراحة، لا عندها واحد بنه في يدها، والله يا بنات كتحمق. ان شاء الله شجعوني عن قناة، شو غنفتح القناة للوسه ديالي وغنفتح القناة الناديه. ياك ولا خصني نشوف التشجيع صافي. وغندير la sauce. كنعدلو la sauce ديالي. كتعدلها كاملة يعني وحده في نص كيلو. ما لقيتيناش فينا مطيشه، مطيشه محكوكه ما عملتيهاش؟ لا. عديتك. هادشي اللي بان لي نقول لك ما عملتيش مطيشه. هاكي بحال كتشرب. لا ما كنت. دابا اول ما جات صعيبة تفتح كاميرا قدامها، ياك؟ كنت دابا نتسانس. قريتي على حساب الكاميرا. دابا تطلق ولا تشوف ما تلحقنيش بهذا. نسيت لك ديري لي لا لا عدله معاها باقي لحد باقي ما هكيت. الكفتة هنايا الكفتة شحال ما عندكم نتوما، ماشي ضروري يعني القياس بالقياس، شحال ما قد ما زكيتو كتجي مزيونه. علي صوتك انا ديال انا خصني نعرف هكذاك، خصني نقي لك البوق. سكت علي صوتك الزعبه شوية كده. عدلت طيب داك النور وعدلت الملح وشوية زيت البلدية صافي صافي. في المقيله تما كتخلي ديك لاصوص كتعقد تطيب الكفتة، ياك؟ ما كتعمل لا جبن لا حتى حاجة مع الكفتة، كتعدلها حتى ملي كنجيو نحطوها. وحنا ديك الساعة نعدلو كلشي. غدا ان شاء الله نصور معكم واحد الفطيوه على اليد الاستاذة ناديه. شكرا. والله ما شاء الله. هذا مع هذا وهذا كيتعلم مع هذا. نعملو les pâtes. هكذاك وجه سوقي الحق ماشي مشكل. نزيدوها la sauce ديالها فيها كلشي. كيبقى لك عتجبني ياك. نسيمة طالعه. يا سلام سلم. دابا نحتاجو شي حاجة من هذا. عملتي مرة وحده تجبن لا تخلط باش يتعلق لك. شوفوا البنات هنايا الجبن نسيناه في الفريغو، حق ماشي مشكل هكداك عيدو مع السخانه. جات بزاف وقسمت نص في المقله ونص خلاتو تما عاود باش يتشربوا la sauce، وفي نفس الوقت كتزيد لهم هكداك الجبن. دابا واخا ولا ما تهدكون عليا خليه هو بالسخانه يذوب، خشية في الوسط، عليه خشية في الوسط. تخلط مزيان. نزيد لك الكفيته ما تهزتلكش. نزيد لك الكفيته ما تهزتلكش. لا اللي قسم الله ماشي ضروري. كل واحد كيدير النصيب ديالو ياك. وهذا اختي اللي جا عامي نقص هذا محكوع. نقص انا ما خصنيش بزاف، انا بيدي عطي لمياء وصف. نقص انا عندي بزاف انا الفينو. لا جوج زلايف الابيض وزلافه الفينو، يعني جوج الفرص. جوج الفرص وحده الفينو. وشوية الخميره. كتعطي الخميره تينا فيهم. شوية الخميره، شوية الملح. هادي عملتي هادي. شوية الملح، عملت شوية العسل. اللي ما عندوش العسل عنده شوية السكر دابا. عاود السكر. دابا عتعجنو. دابا نعجن. بسم الله. هاد تبارك الله حتى الصباح قالت لي انا كنعدلو في ساعتو. كطلعهم قاصحين ولا خفافين؟ كطلعهم شوية قاصحين من بعد حتى تبقاي تزيدي شوية شوية. كوا مزيان. كاين بعض الواحد عا كيكوا غير بلاستيكه. لا لا ياخ انا كندلكها مزيان باش سبحان الله كل واحد وهذاك الشغل ديالو ياك. باش كيجيو الرغيفات مورقين. هي المقله دا غايف ما كاينش، ولكن حنايا عندي بانيو بهذا ماشي مشكل. شو عدت بالنسبة للزبده؟ عدت الزبدة مزيانه كولينو البنات هادية ذوباتها. شنو عندك تما بديك الطاسه؟ هادي شوية الخميره وشوية الفينو. خميره الحلوى شوية وشوية خلطتهم مع الفينو صافي. سبحان الله ما خلاتهم يرتاحوا في ساعتهم. كتعدل يعني كتطلق العدد هكذا مربعين تخليهم يرتاحوا، عاود كتزيد ديك 4 كتبدا طيب. ما نديروش الزيت بزاف باش ما يجيوش مزيتين كامل، هاد كلشي المعدة. هذيك الناديه. تبارك الله. شوف شحال هاد النسمه ديال الزبدة كتعطي لذة. هاي الزبدة. العدد اللي طيحوا. صافي بنات هنايا جلسنا ها الرغيفات ما شاء الله كيف جاو، شوفوا فن. صافي بنات شوفوا ما شاء الله الرغيفات كيف جاو. اي والله يسلم يديك يا ناديه. شكرا. اي والله هذه اختي شكرا، قتلتني بشكرا. قولي الله يرحم الوالدين. صحتكم وراحتكم. انايا الجبن حتى هذه عاد ثلاثة بنات، ان شاء الله ديك الساعة عاوني حتى نشاركوها معكم. هنايا ال confiture، petit pain، خبيزه د المقله، الكمام، كوب اتاي والزبيده. وتبارك الله اللهم ادمها نعمه، الخير والخمير. النسيمه ديال اللويزه وديال النعناع كتحمر. ايوا حنا غنجلسو نفوطو هنايا بنات. اجي نقول لك، شوف دابا انايا كنت مشغولة كنت كندوش البنات، عدت واحد التحميمه عندك ديك التبريمه كتحمق بصح والله الا واحد التبريمه ملي جيت جباتها طيبات. اجي نقرب قرب لينا ديال شنو عملتي نتينا فيها؟ اللي قام العطية عملت شوية د الابزار، شوية د السكينجبير. شلطتي البصله ولا حكيتيها؟ شلطت البصله عاد خليتها حتى نهالت بوحديتها، حتى تشحرات. ايوا عاد درت عليها، ضفت عليها الصحبة. خصك تبني، خصني نقي لك البوق. هيا انا قدامك ما كنسمعكش. والله يا ناديه تلاقى خصو الصعبة وانا ما شتكشي. ملي شوية د الابزار، شوية السكينجبير، شوية د يا عرفتي قيصه كتشهي السوداني. ياك عملت لها شوية السوداني حيت العايل بغاها بالسودانيه، وعملت لها شوية د هذه كيتشو الحار هادو moutarde بنات، moutarde اصلا كيتواتى مع الجداد. صافي وهنايا بالنسبة كل واحد شنو كيطلب، هي كتعاد كتهضي الاذواق. صافي هنايا هذا غير مايونيسه كدهنه كتقيل هذيك la sauce ولا ما كتقيش هذيك la sauce اللي كيمشي معاها. ها هي كتعاد هكذا. عند خصلات الخاص وخلاتو في الشبيكه. ما كتقيش البطاطا مقلية. كتقي في البينسه.